أحسب لك إياه ب10 ورقات سورية. قرب قرب، أنا عندي فواكه والجزرة والتفاحة لتصير قوي وعبطة. أحلى عروس بلد لعيونك، وعمل الرصاص والعنب. شوفوا أنا مو أحلى. يعطيك العافية عمو، قديش الخضرة وفواكه ولا شكله شي طيب. ماما قالت لي اشتري لك كم شغلة من عندك. شوفيني اشتريك، شو صعب عليك؟ انتي بدك انجاص ولا برتقان؟ وهذا اليوسف افندي. لا احنا افندي. شو بدكن؟ بحكيو لحد انا عندي اطيب اكلات، عندي البسكوت المعالح وأطيب سندويشات، وشوفوا اللحمة ما أطيبة، وعندي السمك من أحلى الألوان وأطيبها. تعالوا. أنا عندك شي طيب هون؟ بحسب لك إياه ب10 ورقات سورية. والعيونك الحلوة رح أحسبها 5 ليرات بس لإلك. مثال هيك أنا رح أحسبها ب5 ورقات. ما عندي لعب أنا. إيوه 5 ليرات ب5 ورقات. بالله رح تجننوني، أنا شو بدي أعمل؟ أنا حجيب الغراض لحالي، هلكتوني. وهاي البروكلي وين زعتر؟ البرتقانة، الفلافل. خيارة. كل هدول ما معنا مصاري كفي هدول. أنا ولا أمي حتكسرني راسي. ولا رح إن شاء الله تكونوا حبيتوا التمثيلية، لا تنسوا تشتركوا معنا، بنحبكم.